الرحمن الرحمن الرحيم شاباش. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الخالق الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العلي القابض البصير الخبير الرفيع المعز المرسل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور السهو العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسين الجليل الكريم الرقيب المتين الوسيع الحكيم الودود المتين البقي الشاهد الحق الوكيل الحكم القوي الوادي المقيت الحنيد الحق المحسن المبدي المحيي المحيي المميت الحي الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم الواكر الأول الآخر الزاهد الباطن الولي المتعالي البار التواب المتقي الغفور الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسي كيجانب الغني المغني الماني الدار النفي النور الهادي الباري الباقي الوارد الرشيد الصبور سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. شاباش.